مرحبا أصدقائي، أنا اليوم جايب هدية لعنقاء وحبيت أعمل لها التحدي هذا. هي الهدية راح أعطيها إياها، راح أعطيها إياها، بس حبيت أعمل لها تحدي مشان هيك تكون أنجزت شيء. راح نبلش الهدية، راح فرجيكم إياها، هدية بسيطة طبعا، يعني حبيت هيك أفاجئها فيها. وهلا راح نعيط على عنقاء مثلا نحكي الهدية. عنقاء؟ ايه حبيبي. تعال أعمل لك تحدي جديد. شو التحدي؟ عن شو ماشي؟ إذا ربحتي طيب وإذا خسرت؟ كنا صرت تسوي لك جائزة. يلا okay، أنت بتنقي 3 حبات وأنا بنقي 3 حبات. okay bye. okay بتعرفي؟ والكل بيعرفوا أكيد يعني. يلا مباشر. يلا غمض عيونك. غمض عيونك بجوز هيك. اطلع يعني راح. أنا بدي أغمض عيني. يلا غمضوا عيونكم اثنين. لا تطلعي. لا تطلعي. يلا دورك لأنه غمض. نقيتي 3 حبات؟ ايه. طيب okay لا ديري ديري وجهك قلقانة مشان ما تنقليها لأمي. يلا. يلا. حافظتيهم انت نقيتيهم؟ مشان نعرف السؤال. يلا. يلا. okay جاهزين؟ جرب. راح نشوف مين اللي بلش الاول، انا ما بلش. ليش مو جوز فرق؟ كل واحد يلا مامي. يعني اللي بيجي معه جوز معك انت مثلا ايدتين، okay؟ okay يلا. فيك تحط 7 8 10، انا بحط 1 2 3 مثلا 10 جوز 11 فرق. يلا. هيك على اساس يلا. مين عنده يلا. اصابع واصابع. ايه حبيت. يلا. يلا. شو بدنا جوز ولا فرد؟ جوز. يلا okay فرد يلا. بس اللي بدك. 1 2. يلا 1 2 3 ومن. يلا 1 2 3. هلا انا عندي 8 و3 11 يعني فرد. ايه بنزيد 1 1 شو 2. 1 1. لا يلا انت فيك تاكلي ولا ايه انت خسرت؟ انت ربحت، اجوا فرد. إيه انت اللي بتاكلي، انت خسران. بعتي اليوم. شوف تمام تمام. يلا رح اجرب نقي انا ان شاء الله. ماما بتحكي جد؟ والله. سمعي محاولتين سمعي. حظك حلو والله، حظك حلو. لا. بتحكي جد؟ ما في شيء. يعني لسه عندي محاولة؟ دورك. بوم. سمعك محاولة. تمام. نفدنا. يا. لا لا. بس تحدي عليك. ايوه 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 هذا حاجة هاي وهي. هاي وهي. يلا. والله كان يشيل هي هلا. هاي هاي وهي حاطين هاي. يلا دقيقة يلا يلا. اخترت هاي وهي. صرنا طبعا راح نجيب لها الهدية. مبروك الجائزة، مبروك الجائزة. يلا. يلا الهدية خبيتها انا وياك لماما وين؟ روحي جيبي، روحي جيبي يلا. هاي الهدية خبيناها انا واليانا. طبعا انت فزت. okay؟ طبعا انت فزت. بس انا جايب لك هدية، فزتي ولا خسرتي؟ مبروك الفوز، وهي هي الجائزة. شوفي المقطع. مبروك. لا تنسي تشوفي المقطع هلا. اليانا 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 شوف ماما. wow ريحتها بتجنن. شمي شمي ريحتها بتعقد، شمي لولي. حلو ماما؟ حلوة ريحتها؟ شو؟ تكرمي يا حبيبتي. ها مامي؟ أهم شيء أليانا ما تحط لك شيء. كل شيء بحطه لازم نحط أليانا. wow هي أنا ما شميتها، شمني. ريحتها أطيب. مطيبة. تسلموا كثير حبيبي. وهون بكمل التحدي وتصبحوا على خير. يلا تصبحوا على خير. بس.